من قلت له راجع الك، ليش انت شو مخلي؟ شايب صرت لك بعد نشست بحلي، شتريد راجع بعد ضيمك علي كفه. يا اخي يم الجنازة اشتقل هالهوله الزفه، كانت حرب وانتهت والقائد استشهد، خيبة امل للوطن والجيش ظل ينهد بنص الحرب والجثث. وتخيل شحالي وك ما يمر اسم الوطن من قدك ببالي. الله الله. بنص الحرب والجثث وتخيل شحالي الله وك ما يمر اسم الوطن من قدك ببالي. بس يا هضيمه بعت، ايش عندك بعد راجع؟ السكران ما يلتفت لو صيح الجامع. الله الله. السكران ما يلتفت لو صيح الجامع. طيبت كل شي وبقى ملحك بنص روحي، جرحك غميج ايش كثر ما والم جروحي. عمانا هذا البشر من ينجرح سكته، وكذاب حد شنو اذا مو طحت بوقته. الله.